يا عمر يا عمر، ايه يا ابني انت في ايه؟ هات الكوتش بتاعك اخرج بيخرج، او النبي يا عمر ردولك عشان بتاعي بيتغسل. يعني انت عامل الموضوع ده كله عشان تاخد الكوتش بتاعي؟ عشان قله ادبك دي هكافئك. خد ده يا امي، لا خد حقي، خد بقى دي. الخطه نجحت، خد ده كمان. تاني يا امي ما اسيبك. ايوه الله يبارك لك. السلام عليكم. طالع عايز الكوتش. ايه ايه ده؟ هو كده شغل دماغه عليا برضه، خد الكوتش وساب لي الشبشب. يا ابني والله لا اجيبك.